باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین۔ قال امیر المومنین علیہ السلام فی نہج البلاغہ افعلوا الخیر ولا تحقروا منہ شیئا۔ امام علیہ السلام کلامہ موافق و مناسب مع کلام اللہ سبحانہ وتعالی کما ورد فی الآیہ المبارکہ وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین الذین ينفقون فی السراء والضراء والقاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین۔ وکما ورد فی الآیہ المبارکہ فاستبقوا الخیرات، فامام علیہ السلام یرغب الانسان فی فعل کل خیر، وکذالک القرآن الکریم یقول علیکم الاستباق، کل واحد یفعل ان یسبق الآخر فی الخیر، والخیرات جم محلہ بالف لام یفید العموم، کذالک افعلوا الخیر جنس الخیر، هذا يشمل جميع مصادیق الخیر۔ فعلى هذا على الانسان ان لا يترك خيرا مهما امكن، الواجبات خیر واداء المستحبات خیر وترک المحرمات خیر وترک واجتناب عن المکروہات خیر۔ فعلى الانسان ان يصلي بالخضوع والخشوع، هذا خیر، ويصوم ويزكي ويخمس ويجاهد في سبيل الله ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويتولى ويتبرع، كل هذه الأمور من أفعال الخير۔ وكذلك جانب الأفعال الروحية مثل تزكية النفس من الحسد والرياء والتكبر والعجب وحب الدنيا وحب الشهرة وحب السمعة وحب الكرسي ونحو ذلك، بل إنسان يتحلى بالأخلاق الفاضلة مثل السخاء والكرم والجود والشجاعة والحمية والغيرة والتواضع ونحو ذلك من الأمور، كل هذه الأمور خير۔ بعبارة مختصرة الإنسان مهما أوتي من القدرة المالية والجسمية والجاه والأولاد والمال وغير ذلك من النعم الإلهية، عليه أن يستفاد من هذه النعمة، يستفاد من هذه النعم الإلهية ويفعل الخير بها، يفعل الخير بالعين، زيارة المؤمن خير، والرؤيا وجه والدين إلى وجه والدين خير، رؤية القرآن ورؤية إلى وجه العالم خير، رؤية إلى الكعبة رؤية القرآن خير، وكذلك الاستماع إلى القرآن، استماع إلى الموعظة، استماع إلى الأمور الدينية والأمور التي تفيد الإنسان من حيث الدنيا ومن حيث الآخرة، والتكلم بأمور الحسنة كلها خير، وطلب رزق الحلال بالجد خير۔ ففي هذه الدنيا القصيرة امام علیہ السلام يريد ان يرغب المؤمن، الدنيا مزرعة الآخرة، أيها المؤمن افعل الخير ولا تحقر منه شيئا لعل ذلك الشيء الحقير القليل يفيدك يوم القيامة۔ ونسأل الله التوفيق، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔